أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحديث جار عن غزوة أحد، وسأواصل البيان في هذا الموضوع اليوم أيضا. وكما ذكر من قبل أن العدو أعلن أن النبي صلى الله عليه وسلم قد قتل، وقد ذكر بالتفصيل ما آلت إليه حالة المسلمين لما سمعوا هذه الشائعة التي أذيعت. وقد قيل بهذا الشأن إنه حين زعم ابن قمأة أنه قتل النبي صلى الله عليه وسلم نادى أن محمدا صلى الله عليه وسلم قد قتل، وقيل إن المنادي كان شيطانا وقد تمثل في صورة جعال أو جعيل بن سراقة. كان جعال من المسلمين الأوائل ومن أهل الصفة، وقد غير النبي صلى الله عليه وسلم اسمه وسماه عمر عند غزوة الخندق. باختصار، لما سمع الناس ذلك توجهوا إلى جعال ليقتلوه، ولكنه تبرأ عن ذلك الإعلان وقال لم أعلن شيئا. وشهد خوات بن جبير وأبو بردة أنه عندما أعلن ذلك كان جعال قربهما ويقاتل بجانبهما. وقيل إن ذلك المنادي كان أزب العقبة الذي أعلن 3 مرات أن محمدا صلى الله عليه وسلم قد قتل. وقد وردت عدة أقوال عن الإعلان المذكور وعن المعلن. فيمكن أن يكون الناس مختلفون قد سمعوه بأشكال مختلفة، ويكون مختلف الناس قد قاموا بذلك الإعلان، أي يمكن أن يكون قد أعلنه كل من ابن قمأة أو إبليس أزب العقبة، كما يمكن أن يكون قد أعلنه أي شخص ذو فطرة شيطانية. فبانتشار هذه الشائعة قال بعض المسلمين ما دام النبي صلى الله عليه وسلم قد قتل فارجعوا إلى قومكم وسيعطونكم أمانا. وقال آخرون إذا قتل رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا بأس، أفلا تقاتلون لدين نبيكم ودعوته حتى تحضرون أمام ربكم؟ قال ثابت بن الدحداح للأنصار إن كان محمد صلى الله عليه وسلم قد قتل فإن الله حي لا يموت، فقاتلوا عن دينكم فإن الله مظهركم وناصركم. فنهض إليه نفر من الأنصار فجعل يحمل بمن معه من المسلمين على كتيبة المشركين التي فيها خالد بن الوليد وعمرو بن العاص وعكرمة بن أبي جهل وضرار بن الخطاب. ولما رأى خالد بن الوليد كتيبة المسلمين الصغيرة تهاجم
قام بهجوم مضاد شديد على هذه الكتيبة الصغيرة للمسلمين، وقتل ثابت بن الدحداحة ومن معه من الأنصار. يقول ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في كتابه سيرة خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم عن هذه الحالة من التشتت ما يلي: كان المسلمون منقسمين إلى 3 أحزاب: حزب قد فر من الميدان بعد سماع خبر قتل النبي صلى الله عليه وسلم، ولكنهم كانوا هم الأقل عددا، وكان منهم عثمان بن عفان رضي الله عنه أيضا. ولكن كما جاء في القرآن الكريم أن الله تعالى قد عفى عنهم بسبب الظروف الخاصة السائدة آنذاك، ونظرا إلى الإيمان والإخلاص في قلوبهم. وكان منهم من وصلوا إلى المدينة، وبذلك وصل خبر مقتل النبي صلى الله عليه وسلم المزعوم وهزيمة جيش المسلمين، فساد المدينة كلها مأتم كبير، وخرج من المدينة المسلمون رجالا ونساء وصغارا وكبارا مذعورين، وساروا إلى أحد، وبعضهم وصلوا إلى ميدان القتال مسرعين، واقتحموا صفوف العدو متوكلين على الله، أي خاضوا القتال. وتضمن الحزب الثاني أناسا لم يفروا، ولكن إما هبطت همتهم بسماع خبر مقتل النبي صلى الله عليه وسلم، أو رأوا أنه لا فائدة من القتال الآن، وجلسوا في جانب من الميدان ناكسي رؤوسهم. والحزب الثالث كان لا يزال يقاتل، وكان بعضهم مجتمعين حول النبي صلى الله عليه وسلم، وكانوا يقاتلون بشجاعة كبيرة، ومعظمهم كانوا يقاتلون في الميدان هنا وهناك. وكلما علم هؤلاء والناس من الحزب الثاني بكون النبي صلى الله عليه وسلم على قيد الحياة، بدأوا يجتمعون حول النبي صلى الله عليه وسلم وهم يقاتلون بشدة. وكان وضع القتال حين ذاك أن جيش قريش كان يتقدم من 4 أطراف كأمواج البحر المهيبة، وكانت السهام والجحات تنزل في ميدان القتال من كل حدب وصوب. ولما رأى المسلمون الجاهزون للتضحية بأرواحهم هذه الحالة الخطيرة، أحاطوا بالنبي صلى الله عليه وسلم وأخفوا جسمه المبارك وراء أجسامهم. ولكن مع ذلك كلما ثارت موجة الهجوم دفعت هؤلاء المخلصين القليلي العدد إلى هنا وهناك. وفي بعض الأحيان كان النبي صلى الله عليه وسلم يبقى وحيدا تقريبا في هذه الحالة. ففي إحدى المناسبات من هذا النوع أصاب وجه النبي صلى الله عليه وسلم المبارك حجر رماه عتبة بن أبي وقاص الأخ المشرك لسعد بن أبي وقاص رضي الله عنه، وبذلك انكسرت إحدى أسنان النبي صلى الله عليه وسلم، وجرحت شفته أيضا. ولم يمضي على ذلك وقت طويل إلا ورمى عبد الله بن شهاب حجرا آخر وأصاب جبين النبي صلى الله عليه وسلم، وبعد وقت قصير رمى ابن قمأ حجرا آخر وأصاب خده المبارك، وأدى إلى دخول عروتين من مغفره في خده المباركة. غضب سعد بن أبي وقاص على فعل أخيه عتبة هذا لدرجة كان يقول: لم أجد في نفسي حماسا لقتل العدو بقدر ما كنت متحمسا لقتل عتبة يوم أحد. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه مبينا فلسفة إجابة الدعاء، وقد بين رضي الله عنه وقائع أحد أيضا في بيان هذا التفصيل، فيقول:
أما ما قلت إنه إذا طلب من الإنجليز الدعاء ثابتين على التوحيد بصدق القلب سينالون الفتح، هذا الكلام يعود إلى أيام الحرب العالمية الثانية في عام 1940، فهذا بسبب النبوءات من الله تعالى وكلامه ورؤايا تماما. لقد دعا المسيح الموعود عليه السلام لهذا القوم كثيرا، ولكنهم قد أجلسوا إنسانا على عرش الله تعالى، لذلك يعرضهم الله لهذه الابتلاءات، أي اتخذوا عيسى عليه السلام ابنا لله، لذلك يواجهون الابتلاء وإن كانت هناك أدعية كثيرة بحقه. ثم ذكر المصلح الموعود رضي الله عنه اللاهوريين وقال: إذا أنكر اللاهوريون ذلك فليفعلوا، أي إن نظريتهم تختلف عما يقوله المصلح الموعود رضي الله عنه. يتابع المصلح الموعود رضي الله عنه قائلا: لقد دعا المسيح الموعود عليه السلام لهم، ولكن العائق الوحيد في إجابتها بحقهم هو ارتكابهم الشرك، ولو زال هذا العائق جزئيا أو كليا لأجيبت هذه الأدعية فورا. لقد رأيت في أكثر من رؤية أن المصائب يمكن أن تزول بسبب أدعيتي، ولكن هذا لا يعني أن كل ما أدعو يجاب حتما. لو كان ذلك بيدي لصرفت على الأقل المصائب التي تحل بنا نحن. جاء في القرآن الكريم أن الكفار كانوا يقولون للنبي صلى الله عليه وسلم ما مفاده: إذا كنت محبوبا عند الله إلى هذا الحد فلماذا لا يستوي أمرك كذا وكذا؟ ولكن الله تعالى قال ما معناه: قل لهم لو كان ذلك بيدي لجمعت الخيرات كلها لنفسي. إذن فلما لم يكن للنبي صلى الله عليه وسلم قانون أن يجاب كل دعائه، فكيف يمكن أن يكون ذلك لي؟ ولما كان بحق النبي صلى الله عليه وسلم قانون أنه كلما أراد الله تعالى أن يجيب دعاء وأراد أن يقيم عزته بواسطة آية ما أجابه حتما، فكيف يمكن أن يكون لي أو لغيري قانون على النقيض من ذلك؟ أعترف بأن الإنجليز قادرون على أن يشنقونا أو يسجنوننا، وإن كانوا ضعفاء مقابل عدوهم. كانت حالتهم في أثناء الحرب العالمية مزرية إلى حد كبير، ومع ذلك إنني أدعي أن مشاكلهم يمكن أن تزول بدعائي، لأن قدرة الإنجليز على حياتنا خاضعة لقانون، وإجابة الدعاء بهذا الشأن خاضعة لقانون آخر. لقد عزم ملك الفرس للقبض على النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن ما كان المخولون لإلقاء القبض عليه قد وصلوا بعد، بل وصل رجال والي اليمن فقط بالرسالة بهذا الخصوص، ولكنه صلى الله عليه وسلم قال: اذهبوا وقولوا لسيدكم بأني لن آتي إليك، وإن ربي قد قتل ربكم، ووضع الله في قلب ابن الملك المذكور فقتل أباه. ولكن العدو هجم على النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد ورموه بالحجارة، وانكسرت أسنانه وجرح رأسه، وانغرزت أوتاد المغفر في رأسه، وسقط صلى الله عليه وسلم مغشيا عليه، وسقط عليه بعض من أصحابه، وظن الصحابة أنه قد قتل. وإن قال الآن أحد إنه إذا كان الله يريد تأصيل عزته صلى الله عليه وسلم لدرجة جعل ملك الفرس يقتل في مكان بعيد، فلماذا سمح للكفار أن يرموه صلى الله عليه وسلم بالحجارة في ميدان أحد؟ فهذا الاعتراض ليس صحيحا. إن لله تعالى حكما ومصالح، وهي أسرار غامضة، ففي بعض الأحيان يبطش الله تعالى على أمر بسيط، وفي الأحيان الأخرى يمهل لحكمة ما ليظهر أنه لا حول ولا قوة للإنسان.
أقول على أي حال هناك تفاصيل أخرى لهذا الحادث. بعد انتشار الشائعة عن مقتل النبي صلى الله عليه وسلم، رأى الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم فجأة، وقد قيل بهذا الشأن إن أبا عبيدة رضي الله عنه كان أول شخص عرف رسول الله صلى الله عليه وسلم حين ذاك على أنه حي. يقول أبو عبيدة: عرفت عينيه تلمعان من تحت المغفر. المغفر سلاح يلبسه الجندي في أثناء القتال لحماية رأسه ووجهه. فناديت بأعلى صوتي: يا معشر المسلمين، أبشروا، هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأشار لي رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أنصت. وفي رواية أن صحابيا آخر عرفه صلى الله عليه وسلم قبل غيره. يقول أحد المؤلفين: كان جسم رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد سقوطه في الهوة مدرجا بالدم، فلما خرج صلى الله عليه وسلم من هناك عرفه كعب بن مالك من عينيه تحت المغفر، فصاح بأعلى صوته: يا معشر المسلمين، أبشروا، هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأشار إليه أن أسكت، واجتمع إليه المسلمون ونهضوا معه، وفيهم سيدنا أبو بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا علي بن أبي طالب وسيدنا طلحة بن عبيد الله وسيدنا الزبير بن العوام وسيدنا الحارث بن الصمة وغيرهم من المسلمين رضي الله عنهم أجمعين. فاستند صلى الله عليه وسلم مع هؤلاء الصحابة إلى شعب من جبل أحد. وفي الطريق كلما هاجمهم العدو رد عليهم الصحابة بكل شجاعة. وفي بعض الكتب أنه بعد أن انقلب وضع الحرب صار الحال خطيرا وحساسا جدا، وفجأة ظهر رسول الله صلى الله عليه وسلم من بين سيدنا سعد بن معاذ وسيدنا سعد بن عبادة، وعرفناه من مشيته. وفي ذلك الوقت لم تكن لفرحتنا حدود، وكان يبدو وكأننا لم نواجه أي هزيمة أو خسارة. فلما رآه المسلمون كلهم وعرفوه التفوا حوله كالفراش حول مصباح، فانطلق معهم إلى شعب، وكان معه سيدنا أبو بكر وسيدنا عمر وسيدنا علي وسيدنا الزبير وسيدنا الحارث بن الصمة رضي الله عنهم. يقول سيدنا الخليفة الثاني للمسيح موعود رضي الله عنه: فلما كانت هذه الهجمة مباغتة للمسلمين تماما، لذا قد أصابهم الفزع الكبير، ولكونهم منتشرين ومشتتين لم يقدروا على المقاومة، وفرض العدو سيطرته على الميدان، وفر أكثر الصحابة إلى المدينة في فزع واضطراب، حتى بقي حول النبي صلى الله عليه وسلم 12 صحابيا فقط، ثم طرأ عليه وقت لم يكن معه فيه حتى 12، وبقي معه 3 رجال فقط. فبدأ الكفار يطلقون السهام نحو النبي صلى الله عليه وسلم بوجه خاص، لكنه رغم هذا الوضع الحرج جدا ثبت أمام العدو ولم ينحرف عن مكانه. وأخيرا شن العدو غارة مكثفة دفعت أولئك البضعة من الصحابة، ووقع النبي صلى الله عليه وسلم في حفرة جريحا، وسقط عليه بعض الصحابة الذين كانوا يدافعون عنه شهداء، وبذلك غاب النبي صلى الله عليه وسلم عن أنظار الصحابة لمدة قصيرة. وشاع الخبر في الجيش أنه صلى الله عليه وسلم قد استشهد، وهذا الخبر زاد الصحابة قلقا واضطرابا، وخارت همتهم تماما. والصحابة الذين كانوا حوله أحياء أزاحوا الجثث وأخرجوه صلى الله عليه وسلم من الحفرة، وقاموا حوله للدفاع عنه. فلما كان النبي صلى الله عليه وسلم يتوجه إلى الشعب مع صحابته المخلصين بعد الخروج من حصار المشركين، تقدم إليه
صلى الله عليه وسلم عثمان بن عبد الله بن المغيرة على فرس أبلق وعليه لأمة كاملة يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو متوجه إلى الشعب وهو يصيح: لا نجوت إن نجوت. فحين سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم قوله وقف، فعثر بعثمان فرسه في بعض تلك الحفر، فوقع ومشى سيدنا الحارث بن الصمة إليه فاصطدما ساعة بسيفهما، ثم ضربه الحارث على رجله فقعد وقضى عليه سيدنا الحارث. وأخذ الحارث يومئذ درعه ومغفره، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحمد لله الذي أحانه. وأقبل عبيد الله بن جابر العامري فضربه الحارث بن الصمة فجرحه على عاتقه، فاحتمله أصحابه، ووثب أبو دجانة إلى عبيد فناوشه ساعة، ثم ذبحه بالسيف ذبحا ولحق برسول الله صلى الله عليه وسلم. نجد في الروايات أن أحد زعماء مكة أبي بن خلف هاجم النبي صلى الله عليه وسلم، فحين كان صلى الله عليه وسلم يتوجه إلى الشعب جاء إلى هناك. كان أبي قد أسر في بدر فدفع فديته، فقال: إن عندي العوذ فرسا أعلفه كل يوم 7.5 كيلوات كيلو من درة، فهو قوي، أركبه وأقتل محمدا صلى الله عليه وسلم. فلما بلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلا، بل سوف أقتله. وقيل إنه كان قد قال ذلك له صلى الله عليه وسلم في مكة قبل الهجرة. فلما كانت غزوة أحد قال النبي صلى الله عليه وسلم للصحابة: إني أخشى أن يأتي أبي بن خلف من خلفي، فإذا رأيتموه فآذنوني به. فكان أبي يأتي مقنعا في الحديد يركض على فرسه، فرآه النبي صلى الله عليه وسلم وكان يقول: أين محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم؟ ما نجوت إن نجا. فاستقبله سيدنا مصعب بن عمير الذي كان يدافع عن النبي صلى الله عليه وسلم فقتله أبي. ثم قال الصحابة للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إن أبيا يقبل إليك، فإذا أردت فيمكن أن يقضي عليه أحدنا. وفي رواية أخرى أن الصحابة وقفوا أمامه فقال لهم صلى الله عليه وسلم: اتركوه وخلوا سبيله. فلما دنا من رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يا كذاب، أين تفر؟ فتناول رسول الله صلى الله عليه وسلم الحربة من الحارث بن الصمة، ويقال من الزبير بن العوام، فانتفض بها انتفاضة تطاير عنه أصحابه تطاير الشعراء من ظهر البعير إذا انتفض بها، ثم استقبله بها فطعنه في عنقه، وفي لفظ: في ترقوته من فرجة سابغة البيضة والدرع، طعنة تدأدأ منها مرارا عن فرسه، وجعل يخور كما يخور الثور، فخدشه في عنقه خدشا غير كبير فاحتقن الدم، أو كسر ضلع من أضلاعه، فرجع إلى قومه فقال: قتلني والله محمد. فقالوا: ذهب والله فؤادك، والله ليس بك بأس، وما أجزعك إنما هو خدش، ولو كان هذا الذي بك بعين أحدنا ما ضره. فقال: لا واللات والعزى، لو كان هذا الذي بي بأهل ذي المجاز أو بربيعة ومضر لماتوا أجمعون. إنه قد كان قال لي بمكة: أنا أقتلك، فوالله لو بصق علي لقتلني. فمات عدو الله بسرف وهم قافلون. سرف واد كبير يقال له في هذه الأيام نوارية. وفي حجة الوداع كانت محطة 7 من المدينة، وهو قريب من تنعيم على مسافة 9 أو 10 أميال من مكة. لقد كتب حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه: فلما تأخر قريش قليلا وعرف المسلمون في الميدان رسول الله صلى الله عليه وسلم واجتمعوا عنده، صعد صلى الله عليه وسلم معهم ببطء مكانا محفوظا على الجبل،
وفي الطريق وقع عليه نظر أحد زعماء مكة أبي بن خلف فركض إليه بغضا وعداوة وهو يصيح لا نجوت إن نجا. أراد الصحابة أن يتعرضوه لكن النبي صلى الله عليه وسلم قال لهم اتركوه يدنو مني. فلما دنا منه ليهاجمه هاجمه حضرته صلى الله عليه وسلم بحربة فأصيب بدوخة فوقع على الأرض ثم نهض وعاد صارخا متألما، ومع أن الجرح كان بسيطا لكنه هلك قبل وصوله إلى مكة. وصل النبي صلى الله عليه وسلم مع أصحابه إلى الشعب، فعن ذلك رواية عن ابن إسحاق قال: أول من عرف رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد شيوع خبر الاستشهاده صلى الله عليه وسلم وتشتت البعض هو كعب بن مالك رضي الله عنه، فقد قال: قد عرفت عينيه الشريفتين تزهران من تحت المغفر، فناديت بأعلى صوتي: يا معشر المسلمين أبشروا، هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأشار إلي بيده أن أنصت. فلما عرف المسلمون رسول الله صلى الله عليه وسلم نهضوا، ونهض معهم نحو الشعب، معه سيدنا أبو بكر الصديق وسيدنا عمر وسيدنا علي وسيدنا طلحة بن عبيد الله وسيدنا الزبير وسيدنا الحارث بن الصمة في نفر من المسلمين. فبينما رسول الله صلى الله عليه وسلم في الشعب مع أولئك النفر من أصحابه إذا علت عالية من قريش الجبل فيهم خالد بن الوليد أيضا، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم إنه لا ينبغي لهم أن يعلونا، اللهم لا قوة لنا إلا بك. فقاتلهم عمر الفاروق ورهط من المهاجرين حتى أهبطوهم عن الجبل. وورد في سيرة خاتم النبيين حين صعد النبي صلى الله عليه وسلم الجبل لحقته كتيبة من قريش بقيادة خالد بن الوليد، فقاومهم سيدنا عمر مع عدد من المهاجرين بأمر من النبي صلى الله عليه وسلم فهزموهم. وعن هذا الحديث هناك رواية في التاريخ قال فيها سيدنا الزبير بن العوام أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يلبس درعين يوم أحد، وأراد أن يصعد إلى الجبل لكنه لم يستطع بسبب ثقل الدرعين والضعف الذي أصابه جراء سيلان الدم من رأسه ووجهه. فجلس سيدنا طلحة ووضع عليه النبي صلى الله عليه وسلم قدمه فصعد الجبل. قال الزبير رضي الله عنه: سمعت عندها رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أوجب طلحة له الجنة. وفي رواية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أراد أن ينهض على صخرة عند الشعب فلم يستطع بسبب النزيف من جرح رأسه المبارك وشدة ضعفه وبسبب ثقل الدرعين عليه، فبرك طلحة بين عبيد الله وحمل رسول الله صلى الله عليه وسلم على ظهره حتى صعد على الصخرة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وجبت لطلحة الجنة بهذا العمل. وسبق الذكر أنه كسرت في هذه المعركة سن مباركة من أسنان رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما وكيف رسم سيدنا أبو بكر رضي الله عنه هذه الواقعة، تقول عائشة رضي الله عنها: كان أبو بكر رضي الله عنه إذا ذكر يوم أحد قال: كان ذاك يوما كان كله يوم طلحة. ثم أنشأ يحدث: كنت بين من فاء يوم أحد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فرأيت رجلا يقاتل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم دونه. قال الراوي: أراه قال:
يحميه صلى الله عليه وسلم. قال أبو بكر: فقلت: كن طلحة، حيث فاتني ما فاتني، فقلت: يكون رجلا من قومي أحب إلي، وبيني وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل لا أعرفه، مع أني كنت أقرب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم منه، وهو يخطف المشي خطفا لا أخطفه، فإذا هو أبو عبيدة بن الجراح. أي كان هناك شخصان، طلحة وأبو عبيدة بن الجراح. فانتهينا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد كسرت رباعيته، أي السن التي بين الثنية والناب، وشج في وجهه، وقد دخل في وجنتيه حلقتان من حلق المغفر. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكما صاحبكما، يريد طلحة، وكان ينزف، أي كان طلحة رضي الله عنه جريحا بشدة، فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يذهبوا ويعتنوا بطلحة بدلا من أن يأمرهم بعنايته هو صلى الله عليه وسلم. فلم نلتفت إلى قوله، أي لم نعتني بطلحة، بل اعتنينا برسول الله صلى الله عليه وسلم. وذهبت لأنزع ذلك من وجهه، أي أنزع حلقتي المغفر من وجهه. فقال أبو عبيدة: أقسمت عليك بحقي لما تركتني، فتركته، أي تخلفت على طلب أبي عبيدة وتركته لينزعهما من وجهه صلى الله عليه وسلم. فكره أبو عبيدة أن يتناولها بيده فيؤذي النبي صلى الله عليه وسلم، فأزم عليهما بفيه، فاستخرج إحدى الحلقتين ووقعت ثنيته مع الحلقة، أي ثنية أبي عبيدة. قال أبو بكر رضي الله عنه: وذهبت لأصنع ما صنع، فقال: أقسمت عليك بحقي لما تركتني، أي أصر أبو عبيدة على أن أترك له الحلقة الأخرى ليستخرجهما أيضا، لا أنا، فتخلفت أيضا، ففعل مثل ما فعل في المرة الأولى، فوقعت ثنيته الأخرى مع الحلقة. فكان أبو عبيدة من أحسن الناس هتما، أي الذين كسرت ثناياهم. هذا ما قال أبو بكر رضي الله عنه. ثم قال: فأصلحنا من شأن النبي صلى الله عليه وسلم. وبعد الفراغ من ذلك أتينا طلحة وهو في بعض تلك الجفار، أي الحفر، فإذا به 70 أو أقل أو أكثر بين طعنة ورمية وضربة، وقطعت إصبعه، فأصلحنا من شأنه. وفي رواية أن عقبة بن وهب وأبا بكر رضي الله عنهما استخرجا الحلقتين من المغفر، ولكن الرواية السابقة هي الأصح، التي تقول أن أبا عبيدة رضي الله عنه هو من استخرجهما. وعن أبي سعيد الخدري أن الحلقتين لما نزعتا جعل الدم يسرب كما يسرب الشن، أي القربة، فجعل مالك بن سنان يمص الدم، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتشرب الدم؟ قال: نعم يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مس دمه دمي لم تصبه النار. هذه الرواية وردت في سبل الهدى والرشاد، ولكن هناك نظر في بعض الروايات الواردة في هذا الكتاب، وهذه الرواية أيضا محل النظر، والله أعلم بصحتها. ذلك أنه إذا كان يمص الدم فإن المص لا يوقف النزيف، بل يزيده ويزيد الضعف أيضا. والرواية التالية ترد على هذا الإشكال، لذا أرى أن هذه الرواية ليست قوية بما يكفي. ثم ورد أن هناك رواية في البخاري بشأن إصابة النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد، وهي أن سهل بن سعد سأل عن جرح رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: أما والله إني لأعرف من كان يغسل جرح رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومن كان يسكب الماء، وبما دوي
أي أن ذلك المشهد لا يزال ماثلا أمام عيني. قال: كانت فاطمة عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم تغسله إلا كثرة، أخذت قطعة من حصير فأحرقتهما وألصقتهما بالجرح، فاستمسك الدم وتوقف النزيف، وكسرت رباعيته يومئذ، وجرح وجهه، وكسرت البيضة على رأسه. فهذه الرواية تذكر غسل الجرح وإيقاف النزيف بدون ذكر مص الدم، وهذه الرواية من البخاري هي الأصح. ولما انتهى رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى فم الشعب، خرج علي بن أبي طالب حتى ملأ درقته بالماء من المهراس. وورد أن المهراس حفر صغيرة وكبيرة كانت بجبل أحد، وكان الماء يجتمع فيها. كانت قريبة من المكان الذي استشهد فيه حمزة رضي الله عنه، فجاء علي رضي الله عنه بالماء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ليشرب منه، فوجد له ريحا فعافه فلم يشرب منه، وغسل عن وجهه الدم وصب على رأسه وهو يقول: اشتد غضب الله على من أدمى وجه نبيه. وخرج محمد بن مسلمة يطلب من النساء ماء فلم يجد عندهن ماء، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد عطش عطشا شديدا، فذهب محمد إلى نبع حتى استسقى، فأتى بماء عذب فشربه رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعا له بخير. ونقل الطبراني عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم جرح يوم أحد، وكسرت رباعيته، وهشمت البيضة على رأسه. ولما انصرف المشركون خرجت النساء إلى الصحابة الكرام، فكانت فاطمة في من خرج، فلما لقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم اعتنقته والتصقت به، وجعلت تغسل جراحته، وعلي يسكب الماء بالمجن، فتزايد الدم. فلما رأت ذلك أخذت شيئا من حصير فأحرقته بالنار حتى صار رمادا، فأخذت ذلك الرماد وكمدته حتى لصق بالجرح، فاستمسك الدم. كان الدم يسيل على وجه النبي صلى الله عليه وسلم، فجعل يمسح الدم عن وجهه ويقول: كيف يفلح قوم شجوا وجه نبيهم وكسروا رباعيته وهو يدعوهم إلى الله. والباقي فيما بعد إن شاء الله. إني أذكركم من حين لآخر بالدعاء لفلسطين. لقد ساءت حال المسلمين الآن لدرجة أنهم بدلا من أن يتحدوا ويهتموا بإنقاذ فلسطين، أخذوا يتقاتلون فيما بينهم. فقد سمعنا عن وقوع الاشتباكات بين باكستان وإيران وقصف بعضهما بعضا. لقد ساء وضع المسلمين لهذه الدرجة الآن. نسأل الله تعالى أن يلهم زعماء البلاد الإسلامية العقل والصواب. أدعو لهم أن يوفقهم الله تعالى لفهم غايتهم، وأن يكونوا أمة واحدة حقا. بعد الصلاة سوف أصلي صلاة الجنازة الغائب على اثنين، أحدهما السيد مولود أحمد ابن السيد داود مظفر شاه، الذي وافته المنيا قبل أيام وهو في 76 من عمره. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان المرحوم حفيدا لحضرة المسيح الموعود عليه السلام والسيدة أم طاهر رضي الله عنهما، وابنا لصاحب زادي أمة الحكيم والسيد داود مظفر شاه. كان منخرطا في نظام الوصية بفضل الله تعالى. كان ابن خالتي والأخ الأكبر لزوجتي. كان جده سيد محمود الله شاه ابنا لحضرة الدكتور سيد عبد الستار شاه. كان حضرة الدكتور سيد عبد الستار شاه يتبوأ مكانة عالية جدا من التقوى والطهارة، وكان ذروة في التواضع والانكسار، وسباقا في أداء حقوق الله وحقوق العباد.
لقد نقل حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه رواية عن حضرة الدكتور عبد الستار شاه وقال: لقد ذكر لي حضرة الدكتور عبد الستار شاه نفسه مرض حضرة الخليفة الأول ذات مرة مرضا شديدا، وذلك في الأيام التي كان فيها مقيما في دار المسيح الموعود عليه السلام، فأخرج عليه السلام صدقة أكباش، وكنت أنا أيضا مقيما هنالك، فظللت طوال الليل ساهرا على خدمة الخليفة الأول ومداواته. وفي الصباح حين جاء المسيح الموعود عليه السلام قال له حضرة الخليفة الأول: سيدي، لقد ظل الدكتور المحترم ساهرا طوال الليل يعتني بي ويسقيني الدواء وغيره. فسر سيدنا المسيح الموعود عليه السلام غاية السرور وقال: نحن أيضا نغبطه، إنها عائلة أهل الجنة. وأعاد المسيح الموعود عليه السلام هذه الكلمات بضع مرات مثنيا على حضرة الدكتور سيد عبد الستار شاه. تلقى سيد مولود شاه الدراسة الثانوية في ربوة، وبعد حصوله على شهادة الثانوية سجل في كلية الهندسة في لاهور، وحصل على شهادة في الهندسة الميكانيكية. عمل في شركات مختلفة في باكستان، ثم ذهب للعمل مهندسا في إحدى الشركات بنيجيريا لبضع سنوات، وعمل هناك وعاش حياة طيبة بفضل الله تعالى. وعندما أعلن خليفة المسيح الثالث رحمه الله نكاحه، قال حضرته رحمه الله في خطبته أن العلاقات الزوجية هي مثل ترقيع الأشجار التي تحتاج إلى العناية بها في البداية. إنني أقرأ شيئا من خطب النكاح القديمة في بعض الأحيان، لأن كثيرا من الناس يسألون كيف يمكننا أن نحافظ على علاقات جيدة، فلهم في هذه الخطب تعليمات يجب أن ينتبهوا لها، فهي قصيرة، فأحيانا أذكر في خطب الجمعة أو في خطب النكاح هذه التعليمات من الخلفاء السابقين أيضا. باختصار، قال حضرته: يجب الاعتناء بهذه العلاقات في البداية، ووفقا لتعليمات القرآن الكريم فإن هذه العلاقة يجب أن تربط بخيط القول السديد، أي يجب ربطها بخيط الصدق الكامل، حينها يتم حمايتها ولا تقع مسؤوليتها على عاتق الزوجين فقط، بل على أسرهم وعلى بيئتهم، حتى على أصدقائهم أيضا، لأن كثيرا من المساوئ تنشأ نتيجة سوء الظن، أو نتيجة النميمة، أو نتيجة عدم الصبر، أو نتيجة الغضب، والقول السديد خيط قوي جدا لإيقافها. ثم قال: أسأل الله تعالى أن يكون هذا الزواج الذي أعلنه في هذا الوقت مباركا على العائلتين، ثم مباركا على المجتمع، ثم مباركا على البشرية، وأن يولد منه خدام للدين. ثم قال: هذا الزواج للسيد سيد مولود أحمد بن أختي الصغرى أمة الحكيم، والسيد سيد داود مظفر شاه، مع السيدة لبني شهباز ابنة الدكتور سيد غلام مجتبى. ثم قال عن الدكتور المذكور أيضا بأن الدكتور من أوائل الأطباء الذين عملوا أطباء واقفين في غرب أفريقيا، وقد قدر الله تعالى على يده شفاء كثيرا. عمل كجراح ناجح أولا في غانا، ثم بعد مرور بعض الوقت أرسل إلى نيجيريا، حيث أكمل فترة الوقف المؤقت له، ثم أصيب بمرض في القلب واضطر إلى العودة بسبب ذلك. ثم دعا له حضرة الخليفة الثالث أن يعطيه الله تعالى الصحة ويوفقه للذهاب إلى أفريقيا مرة أخرى، وقد تقبل الله تعالى هذا الدعاء أيضا. وبعد ذلك ذهب إلى أفريقيا مرة أخرى وحصل على فرصة الخدمة هناك لفترة طويلة. ثم دعا حضرة الخليفة الثالث أيضا أن يمنح الله تعالى سيد مولود أحمد أيضا فرصة لخدمة الدين، وبعد ذلك قام بكل ما أمكن من خدمة تطوعية. يقول ابنه سيد سعود أحمد: إن والدي منذ البداية كان ملتزما بالصلاة، يتلو القرآن بعد صلاة الفجر، وكان ملتزما بصلاة التهجد أيضا، وأنا أعرف ذلك، وكان يتلو القرآن بصوت جميل جدا. ثم يقول: قبل النوم بالليل كان يروي لنا قصص الصالحين وواقعاتهم.
لقد كان منتظما في دفع التبرع، وكان يحثنا على أن نكون منتظمين فيه نحن أيضا. وكلما أعطينا مصروف الجيب قال: اذهبوا وأخرجوا منه التبرع أولا، وإذا وجدنا هدية نقدية للعيد قال: تبرعوا. كان قد أنشأ ملفا منفصلا لكل منا، وعندما انخرط أولاده في نظام الوصية قام بإعداد ملف لكل منهم أيضا، وكان يحتفظ بملفه هو ويدفع كل تبرع بنفسه. بالإضافة إلى صيام رمضان كان يصوم أياما من شوال أيضا، وفي رمضان كان يكمل قراءة القرآن الكريم مرتين ويحاول أن يختم للمرة الثالثة أيضا. ثم كتب أنه إنسانا صريحا يمتلك طبيعة شفافة جدا، وكان صادقا وواضحا. لقد كان ودودا للغاية. إذا كان له علاقة قديمة مع شخص أو علاقة جديدة كان يتصل به ويسأله عن حاله بطريق أو بآخر. كان يعامل الجميع بلطف سواء كانوا كبارا أو صغارا. لم يكن في قلبه ضغينة أو كراهية لأحد. مهما ظلمه أي شخص كان يعامله دائما بأخلاق جيدة. إذا ظلمه أحد فإنه كان يذهب إليه بنفسه ويخلق صلة معه. وهذه الأمور لم يكتبها ابنه فقط، بل رأيت أيضا أن هذه الصفات كانت موجودة فيه في الواقع. هذا ما لاحظته أنا أيضا. وكذلك كتب العديد من المعزين الذين عرفوه أن هذه الصفات كانت موجودة فيه بالفعل. ثم كتب هذا الابن أنه ذات مرة ذهب حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه إلى مكان ما وأحضر له لعبة كهدية، ففتحها ومزقها إلى أجزاء، فقال له حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه: إني أعطيتك هدية ولكنك كسرتها. فقال: سأعيد تركيبها الآن. ثم ركبها أمام حضرته، فقال حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه لوالدته أن تجعله مهندسا. لقد تحقق أيضا قول حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه هذا، وأصبح فيما بعد مهندسا، وكان مهندسا جيدا جدا. ثم أذكر نصيحة حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه وهي ذات فائدة كبيرة للجميع. مرة ذهب حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه إلى أراضيه في السند، وكان المرحوم أيضا هناك في تلك الأيام، وكان يتفقد الأراضي مع والده برفقة حضرة المصلح الموعود، أي كان حضرة المصلح الموعود يزور أراضيه وكان معه. فكان ذلك وقت ثمر المانجا على الأغلب، وكان المقاول جمع ثمر المانجا تحت الشجرة. من المعلوم أن ثمر البستان عندما يباع للمقاول فيصبح ثمر البستان ملكا له، ويكون من حق مالك البستان أن يأخذ من المقاول بعض الثمر. على أي حال كان المقاول جمع ثماره بعد قطفها. كان المرحوم طفلا فأخذ منها حبة، فقال حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه: أعدها، فهي لم تعد ملكا لك، بل هي ملك للمقاول. هكذا كان أسلوب تربية حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه، إذ كان يمكنه أن يقول: نأخذ من المقاول بعض الثمر وسوف تحسب هذه الحبة منه، ولا حرج في ذلك. ولكنه رضي الله عنه لم يفعل ذلك، هكذا قام بتربية حفيده. ثم تقول ابنة المرحوم السيدة ماريا: كان يقرأ باستمرار القرآن الكريم والخزائن الروحانية والملفوظات، وكذلك أعرف أنه كان يقرأ التفسير الكبير أيضا، وكان ذا علم واسع جدا، ولكنه لم يكن يظهره أثناء جلوسه أمام الناس. ولكن إذا سأله أحد أو طرح موضوع أو سؤال فكان يقدم مراجع جيدة جدا، وهذا ما كتبه آخرون أيضا. تقول: كلما سألناه عن مسألة دينية ودنيوية كان يخبرنا بالحل الجيد لها. كان ينصحنا بالاهتمام بالدعاء ويقول: عليكم بالدعاء واتركوا الأمر لله. نسأل الله تعالى له المغفرة والرحمة، وأن يحفظ زوجته وأولاده ويمكنهم من مواصلة أعماله الصالحة. وللمرحوم أخ اسمه سيد، وقد كتب هو أيضا أن ميزته العظيمة هي أنه كان دائما يأخذ زمام المبادرة سواء كانت هناك مناسبة سعادة أو حزن، وكان أول من يهنئ عند فرح وأول من يعود إذا مرض أحد. كتب الداعية السيد حنيف محمود:
تعرفت على المرحوم في إسلام أباد باكستان. كان إنسانا بسيطا وعفيفا وهادئا ودرويشا مثل الملاك، وكان يحترم الواقفين جدا ولا سيما الدعاة. وعندما انتقل إلى ربوة حافظ على العلاقة التي كانت نشأت في إسلام أباد، وكان يبحث عني في المسجد ويلقي السلام، وكلما طلب أحد منه الدعاء كان بعد ذلك يسأل عن حاله وماذا حدث. أدام الله هذه الحسنات في أولاده كما قلت. والجنازة الثانية التي أريد أن أصلي عليها هي للسيد أكميد آغ محمد، وهو رئيس الجماعة في مهدي آباد بمنطقة دوري في بوركينا فاسو. توفي مؤخرا عن عمر يناهز 65. إنا لله وإنا إليه راجعون. وقد ترك خلفه زوجتين و10 أبناء و5 بنات. كتب الداعية المسؤول: كان المرحوم نشيطا للغاية. ذهبت إلى دوري في الأيام الماضية، وكان المرحوم مشغولا في إقامة عائلات الشهداء في منازلهم. قامت الجماعة ببناء بيوت جديدة، وكان يسكن فيها عائلات الشهداء، ثم عاد إلى منزله بعد يومين حيث فقد وعيه وأصيب بجلطة قلبية حادة ثم توفي. تشرف بقبول الأحمدية في عام 1999، وبعد أن أصبح أحمديا انتقل إلى مهدي آباد مع الحاج إبراهيم باجة، وكان يذهب مع الحاج إبراهيم باجة لنشر الدعوة في القرى المجاورة. ونتيجة للتبشير أسس العديد من فروع الجماعة. كان موظفا حكوميا كممثل لحرس الغابات في قسم الغابات، تم تسريحه بسبب الإرهاب هناك. وعندما كان الحصاد يتم كان يطلب من جميع أفراد الجماعة أن يفصلوا حصتهم للزكاة من حصادهم، وبعد حساب زكاة الجميع كان يسلمه إلى سكرتير المال ويأخذ منه وصل الاستلام. وفق للخدمة لمدة 5 سنوات كرئيس الجماعة في مهدي آباد. لقد كان رجلا طيبا ولطيفا، لم يكن يغضب قط. عندما هاجم الإرهابيون مهدي آباد في 11 يناير 2023 كان قد عاد إلى منزله بعد أداء صلاة المغرب في ذلك اليوم. وبعد هذه الحادثة ساد خوف وفزع كبير بين أعضاء الجماعة، وبسبب الاستشهادات كان الناس في حالة توتر شديد. لقد سلاهم كثيرا، وعندما طلبت منه نقل سكان مهدي آباد إلى مدينة دوري فعل كل ذلك بحماس كبير. جبر خاطر الناس وأمن لهم السكن، ونظم نقل جميع أفراد الجماعة إلى دوري تحت إشرافه، ثم اهتم باحتياجات أسر هؤلاء الشهداء حتى وفاته. يقول السيد رانا فاروق الداعية في دوري: كان المرحوم يزور أهالي جميع الشهداء يوميا بعد صلاة الفجر لتحيتهم والاستفسار عن أحوالهم. إذا كانت هناك أي مشاكل حاول حلها على الفور. ويقيم حاليا في دوري حوالي 800 ضحية من مختلف الفروع. كان يرعى جميعهم، وكان على استعداد لخدمتهم دوما، وكان مواظبا جدا على الصلوات ويتعاون بشكل كامل مع نظام الجماعة، وكان يحث الآخرين أيضا على ذلك. نسأل الله تعالى له المغفرة والرحمة، وأن يرزق أبناءه وذويه الصبر والسلوان، ويوفقهم لمواصلة أعمالهم الصالحة. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله.
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر